Hola a todos, vamos a preparar una crema de mijo con uvas pasas para desayunar para los niños y para los mayores. Viene genial, espero que os guste y que lo hagáis. Y si os gusta el contenido en mi canal, regaladme un me gusta y dale a la campanita para recibir futuros vídeos. Y gracias. السلام عليكم. غنوجدوا واحد الصوبه ديال إيلان كتجي زوينه وغنيه بالنسبه للدراري الصغار والكبار. نتمنى تعجبكم والزبيب نتمنى تعجبكم وتجربوها لوليداتكم. وإلا عجبكم المحتوى القناه ديالي ديروا لي جيم وكليكيو على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. وشكرا. ودابا يلا مع الوصفه. هاكي تنقول ميخو. انا عندي إيلان، هذا إيلان بلاتي نخليه باش تشوفوا. إيلان مقشر. Yo voy a utilizar una medida más o menos de una taza. Este vaso es una taza, la medida de una taza. هاد الكاس هذا بعبار العنبة، غنزيد ليه واحد شويش. هادشي نقربو لكم باش تشوفوا. هذا راه إيلان ولكن مقشر. إيلان مقشر. عندنا بالصبليونية سميتو ميخو، كيقولوا ليه ميخو الناس اللي عايشين في الصبليون، سميتو ميخو. كي راه إيلان، غير هو إيلان مقشر ماشي بالقشره ديالو. كيتباع هكا في المحلات التجاريه، تلقاوه فحال هكا مقشر. ديك الجهه فاش كيبيعوا داكشي ديال داكشي بيو غتلقاوه اما باكيه صغيره بحال هكا، اما تلقاو شكل اخر كتباع باكيه كبيره. Aquí tengo más o menos una taza. هادشي القدر كما كاين. هذا غير شويه غنزيدو. كاس بعبار العنبه. المهم هو كيحتاج كديري عبار ديال ميخو ديال هاد إيلان، كديري عبار ديال إيلان وتديري 3 ديال الماء ولا الحليب الا بغيتي طيبوه في الحليب. انا غنطيبوه في الماء. Vamos a utilizar una medida y 3 de agua. O bien leche, si queréis utilizar leche vegetal o leche normal de vaca o de cabra, la podéis utilizar también. Y lo único que si lo vais a cocinar el leche tenéis que moverlo bien. Removerlo, no deja de removerlo. De vez en cuando remover y poner el fuego muy bajo para que no se pegue. الا بطيبوه في الحليب بقاو تحركوه مره وديروا العافيه ناقصه وبقاو تحركوه باش ما يلصقش ليكم. انا غنطيبو غير في الماء. Aquí tengo una medida como he dicho de mijo. عندي هنا عبار ديال ميخو القياس اللي بغيت انا، نتوما نقدروا تستعملوا القياس اللي بغيتو. voy a lavarlo bien. غنغسلو. voy a lavarlo debajo del grifo. aquí lo tengo lavado. se queda طاب او تغسل اودي. tengo un poco de canela. عندي واحد شويه ديال القرفه. y tengo uvas pasas están lavadas. عندي هنايا الزبيب راه مغسول ولا العنب الجاف ولا شي يسميوه. راكي tengo una olla. عندي هنا واحد الكاميله. نتسنى نشد واحد شحال نديرها تحت. tengo una olla aquí hecho el mijo y las uvas pasas. نزيد فيها داك الإيلان والعنب وديك القرفه. tengo aquí un poco de sal. عندي واحد شويه الملحه. sal al gusto. y ahora vamos a echar اللي هو غنزيدو فيه الماء. زدت فيه الملحه على حسب الذوق. voy a echar 3 medidas de agua. como eché un vaso de esto y un poquito,
1. غنزيد دابا 3 ديال العبارس ديال الماء. 3 العبارس واحد شويه، حيت زدت ليه واحد شويه درت كاس واحد شويه. 3 لا هو سالي الماء راه مغليان ميديو. 3 الكيسان ونص مع زدت ليه مع كان عندي درت كاس واحد شويه، نزيد ليه ندير ليه 3 الكيسان ونص. Ahora esto se va a fuego. دابا نمشي بالعافيه. Lo remuevo un poco solamente para que se integre. Ahora lo voy a tapar y lo dejo hervir. دابا غنغطيه ونخليه يغلي. Necesita 25 minutos. غيحتاج 25 دقيقه باش يطيب. دابا غادي نسمي غيبقى يغلي، غنقص ليه العافيه ونخليه نغطيه ونخليه غيبقى يغلي. Empieza a hervir, solamente empieza a hervir, le bajo el fuego y lo dejo que va cocinando poquito a poco porque tarda 25 minutos. Y la verdad que es un desayuno completo para los niños y en estos tiempos con el frío que hace, pues la verdad que viene muy bien y da una energía brutal. صراحه تيجي زوين وصحي وزوين للوليدات الصغار. دابا في هذا البرد هذا مع اصلا هو الوقيته ديالو كتكون في الاخر ديال الخريف فاش كيبقاو يحيدوا، يعني الوقيته ديالو دابا تيجي زوين الصراحه بالنسبه للوليدات الصغار المدرسه وبالنسبه باش ما يمرضوش تيجي زوين. Yo le voy a echar un poquito de aceite de oliva, pero no ahora cuando se cocine. انا غنزيد فيه شويه زيت العود ولكن حتى يطيب. غنخليوه تيطيب من بعد نشوف. Ya está, y empieza a hervir. صافي هو بدا كيغلي. Ahora lo que voy a hacer, lo tapo y bajo el fuego al mínimo. Y voy a ponerle la hora. دابا بدا تيغلي غطيتو ودرت ليه العافيه ناقصه. voy a ponerle 25 minutos. ندير ليه 25 دقيقه وغنخليه. Ahora lo dejamos cuando termine de cocinar ya lo vemos. Pero de vez en cuando le damos un mínimo, lo removemos un poco. درت ليه 25 دقيقه فاش بدا تيغلي زدت ليه 25 دقيقه نخليه دابا تيطيب غير مره نحركو. Aquí está, le apagué el fuego, le eché un poquito de aceite de oliva, al cazo que más ancho. Ahora طفيت عليه. Le eché un poquito más de agua porque como no me gusta que esté muy espeso. طفيت عليه العافيه رجعته بعدا الكاسرونه واسعه شويه على ديك الجميله، زدت ليه شويه زيت العود وطفيت عليه وزدت عليه واحد شويه د الماء. فاش داك العبار ديال الماء اللي درت ليه عاود زدت ليه واحد شويه حيت ما بغيتوش يجي ثقيل بزاف. دابا غنسربيوه. Ahora lo remuevo un poco para que se mezcle el aceite y ya está. Y lo servimos. دابا غادي نحركو غير تخلط هذيك الزيت صافي ونسربيو. Ya está, listo. صافي ها هو دا وجد. نتمنى يعجبكم وتجربوه. كيجي الصراحه تيجي زوين وكما عارفين الا فيه بزاف ديال المنافع، غني بالبروتين وبالكالسيوم وبزاف ديال الحوايج. الصراحه زوين بالنسبه للدراري الصغار. Aquí está, como saben el mijo, que está muy rico en proteínas y calcio y muchas vitaminas. Y la verdad que viene muy bien para los niños. Espero que os guste y que lo hagáis. نتمنى يعجبكم وتجربوه.